السابع من بشارة الإنجيل لمعلمنا يوحنا البشير بركاته علينا آمين. وكان يسوع يتردد بعد هذا في الجليل، لأنه لم يرد أن يتردد في اليهودية، لأن اليهود كانوا يطلبون أن يقتلوه، وكان عيد اليهود عيد المظال قريبا. فقال له إخوته: انتقل من هنا واذهب إلى اليهودية لكي يرى تلاميذك أيضا أعمالك التي تعمل، لأنه ليس أحد يعمل شيئا في الخفاء وهو يريد أن يكون علانية. إن كنت تعمل هذه الأشياء فاظهر نفسك للعالم. لأن إخوته أيضا لم يكونوا يؤمنون به. فقال لهم يسوع أن وقتي لم يحضر بعد، وأما وقتكم ففي كل حين حاضر. لا يقدر العالم أن يبغضكم، ولكنه يبغضني أنا، لأني أشهد عليه أن أعماله شريرة. اصعدوا أنتم إلى هذا العيد، أنا لست أصعد بعد إلى هذا العيد، لأن وقتي لم يكمل بعد. قال لهم هذا ومكث في الجليل. ولما كان إخوته قد صعدوا، حينئذ صعد هو أيضا إلى العيد، لا ظاهرا بل كأنه في الخفاء. فكان اليهود يطلبونه في العيد ويقولون: أين ذاك؟ وكان في الجموع مناجاة كثيرة نحوه، بعضهم يقولون إنه صالح، وآخرون يقولون لا، بل يضل الشعب. ولكن لم يكن أحد يتكلم عنه جهارا بسبب الخوف من اليهود. ولما كان العيد قد انتصف، صعد يسوع إلى الهيكل وكان يعلم. فتعجب اليهود قائلين: كيف هذا يعرف الكتب وهو لم يتعلم؟ أجابهم يسوع وقال: تعليمي ليس لي بل للذي أرسلني. إن شاء أحد أن يعمل مشيئته يعرف التعليم، هل هو من الله أم أتكلم أنا من نفسي؟ من يتكلم من نفسه يطلب مجد نفسه، وأما من يطلب مجد الذي أرسله فهو صادق وليس فيه ظلم. أليس موسى قد أعطاكم الناموس؟ وليس أحد منكم يعمل الناموس؟ لماذا تطلبون أن تقتلوني؟ أجاب الجمع وقالوا: بك شيطان، من يطلب أن يقتلك؟ أجاب يسوع وقال لهم: عملا واحدا عملت فتتعجبون جميعا. لهذا أعطاكم موسى الختان، ليس أنه من موسى بل من الآباء. ففي السبت تختنون الإنسان. فإن كان الإنسان يقبل الختان في السبت لئلا ينقض ناموس موسى، أفتسخطون علي لأني شفيت إنسانا كله في السبت؟ لا تحكموا حسب الظاهر بل احكموا حكما عادلا. فقال قوم من أهل أورشليم: أليس هذا هو الذي يطلبون أن يقتلوه؟ وهو يتكلم جهارا ولا يقولون له شيئا. ألعل الرؤساء عرفوا يقينا أن هذا هو المسيح حقا؟ ولكن هذا نعلم من أين هو، وأما المسيح فمتى جاء لا يعرف أحد من أين هو. فنادى يسوع وهو يعلم في الهيكل قائلا: تعرفونني وتعرفون من أين أنا، ومن نفسي لم آتي، بل الذي أرسلني هو حق، الذي أنتم لستم تعرفونه. أنا أعرفه لأني منه وهو أرسلني. فطلبوا أن يمسكوه، ولم يلقي أحدا يدا عليه، لأن ساعته لم تكن قد جاءت بعد. فآمن به كثيرون من الجمع وقالوا: ألعل المسيح متى جاء يعمل آيات أكثر من هذه التي عملها هذا؟ سمع الفريسيون الجمع يتناجون بهذا من نحوه، فأرسل الفريسيون ورؤساء الكهنة خداما ليمسكوه. فقال لهم يسوع: أنا معكم زمانا يسيرا بعد، ثم أمضي إلى الذي أرسلني. ستطلبونني ولا تجدونني، وحيث أكون أنا لا تقدرون أنتم أن تأتوا. فقال اليهود فيما بينهم: إلى أين هذا مزمع أن يذهب حتى لا نجده نحن؟ ألعله مزمع أن يذهب إلى شتات اليونانيين
ويعلم اليونانيين. ما هذا القول الذي قال: ستطلبونني ولا تجدونني، وحيث أكون أنا لا تقدرون أنتم أن تأتوا. وفي اليوم الأخير العظيم من العيد وقف يسوع ونادى قائلا: إن عطش أحد فليقبل إلي ويشرب. من آمن بي كما قال الكتاب تجري من بطنه أنهار ماء حي. قال هذا عن الروح الذي كان المؤمنون به مزمعين أن يقبلوه، لأن الروح القدس لم يكن قد أعطي بعد، لأن يسوع لم يكن قد مجد بعد. فكثيرون من الجمع لما سمعوا هذا الكلام قالوا: هذا بالحقيقة هو النبي. آخرون قالوا: هذا هو المسيح. وآخرون قالوا: ألعل المسيح من الجليل يأتي؟ ألم يقل الكتاب أنه من نسل داود من بيت لحم القرية التي كان داود فيها يأتي المسيح؟ فحدث انشقاق في الجمع بسببه. وكان قوم منهم يريدون أن يمسكوه، ولكن لم يلقي أحد عليه الأيادي. فجاء الخدام إلى رؤساء الكهنة والفريسيين فقال هؤلاء لهم: لماذا لم تأتوا به؟ أجاب الخدام: لم يتكلم قط إنسان هكذا مثل هذا الإنسان. فأجابهم الفريسيون: ألعلكم أنتم أيضا قد ضللتم؟ ألعل أحدا من الرؤساء أو من الفريسيين آمن به؟ ولكن هذا الشعب الذي لا يفهم الناموس هو ملعون. قال لهم نيقوديموس الذي جاء إليه ليلا وهو واحد منهم: ألعل ناموسنا يدين إنسانا لم يسمع منه أولا ويعرف ماذا فعل؟ أجابوا وقالوا له: ألعلك أنت أيضا من الجليل؟ فتش وانظر، إنه لم يكن نبي من الجليل. فمضى كل واحد إلى بيته، والمجد لله دائما أبديا آمين. المناقشات القوية اللي بين المسيح وبين اليهود والفريسيين وطوائف الفريسيين. طبعا الفريسيين مش عايزين يصدقوا، وبرضه مخهم مرتبط بموضوع السبت، ومش مصدقين في معجزة تم في السبت. ويتكلم وياهم المسيح في عدد 23 يقول لهم: إن كان الإنسان يقبل الختان في السبت، فأنتوا مستعجبين إن أنا شفيت إنسان كله في يوم السبت؟ يقول كده: لا تحكموا حسب الظاهر بل احكموا حكما عادلا. وعايزك تقف وياي عند الآية دي: لا تحكموا حسب الظاهر بل احكموا حكما عادلا، اللي هي آية 24. كتير في حياتنا ندين الناس ونحكم على الناس ونتكلم عن الناس بحسب ما يظهر من أفعال، لكن هنا وصية المسيح احكموا حكما عادلا. في زمن القديس باسيليوس الكبير كان بيصلي في أحد الأعياد ولابس لبس الخدمة المذهب، فواحد من اللي كانوا حاضرين قعد يناجي نفسه ويقول: إيه اللبس الكتير ده وإيه الذهب ده كله، وهو سايب الفقراء وما بيخدمش الفقراء، وإيه العظمة وإيه الكبرياء وإيه وإيه وإيه. المهم القديس باسيليوس الكبير عرف، فطلب أن الشخص ده ينتظره بعد الخدمة. وبعد ما خلص الخدمة جابوا كده ودخلوا في غرفة وقالوا: شوف تحت الملابس المذهبة الكبيرة الغالية اللي تحتها أنا لابس خيش على الجسد مباشرة، لكن لأني رايح أقابل رب الأرباب وملك الملوك عشان كده برتدي الملابس التي تليق بالله. احكموا حكما عادلا، ما تحكمش حسب الظاهر أبدا. ولو كنا كلنا شفنا لص اليمين كنا هنحكم عليه حكم وحش، لكن ما كناش نعرف إن الشخص ده في آخر وقت في حياته قدم توبة وقبلها المسيح وأعطاله مكافأة إنه يكون هذا اليوم معاه في الفردوس. لا تحكموا حسب الظاهر بل احكموا حكما عادلا. لا تدين أحدا، لا تنتقد أحدا. كن إنسان واخد بالك إن كلمتك لازم تطلع مملحة بملح، وإن قلت في موضوع أو اتكلمت لازم تتكلم بحكم عادل،
وتكون متأكد من هذا العدل، ولا تحكم حسب الظاهر. ربنا معكم.